مين عمل فطاير؟ مين؟ جد مين عمل فطاير؟ سمير ليش حطيت لهم خل؟ سما يطلع ريحتهم سمحة. هدول الفطاير سمير وجاد عملوهم سوا سوا. هلا طلعوا لي يا ماما. اهي. اوه حطيتي. جاد ايش عملت لنا؟ جبت لكم جبنة. جبنة؟ انت عملت لنا الجبنة؟ وهون في زعتولة. زيت. جوجو ليش عم تدهن الفطاير؟ عم تدهن بيض؟ سمير عم يعمل لنا كبة نية. لا ولا لا ولا هلا احط من هون. لا افك العين. بالعكس. بالعكس هيك. سمير وجاد عم يطبخوا لنا كبة، كبة نية. ايوه شطور. لا بالعكس يا ماما. هيك محلتي هيك ما تطلعي. أنا أبعملها هيك أو هيك. لا خليك عم تعمل هيك، خليك عشان تفلى مع الصفلة. شوف وين الصفلة صايفة. شايفة الصفلة هون بلمع. اوكي. بلول. صح صح بس بس خليك عم تبلم، أنا عامل هيك سمعت. ايوه. جوجو. باي باي. لوحنا. لا بدي كمان. لا جوجو. أسو أفتحها أو أسكرها. لا أفتحها أو أسكرها، أفتحها أو أسكرها، أو أفتحها أو أسكرها. ليك يا.